السلام عليكم، انا رضوان نجيد. في هذا الفيديو غنتعلموا كيفاش نخدموا التمرين ديال lat pull down. تعرفوا lat pull down من التمارين المشهورة بزاف، فهو تيستهدف العضلة الكبيرة في الظهر وهي ال lat وشوية من ال middle ديال الظهر. يلا نشوفوا هذا التمرين. اهم حاجة هو ان نتاكد انك تشد القبضة ديالك من هنا. شد القبضة هذه، تشدها من هنا. تاكد ديما ان هاد الصباع هذا تحطو هنا. شي تاكد ديما هاد الصباع تحطو هنايا باش تبقى هاني ومهني، انك ما تدخلش بزاف، انا ما تخرجش يدك بزاف، ما تلعبش واسع، لان هاد الشدة هذه هي اللي في الابحاث جات بانها تخدم الظهر بزاف. المهم ما نطول ما نطولو نهبطو. غير نبغي نهبط ديما نتاكد. المهم اهم حاجة هو ان تخلي الظهر، فهمتي، تخلي الظهر كما قلنا مستقيم مستقيم، بمعنى انه واقف، والصدر كانك بغا تحط شي حاجه، فهمتي، الصدر كانك بغا تكالي بشي قرعه ديال الماء ولا شي حاجه. المهم ديما بغا تخدم كتاف ولا شي حاجه. كما قلنا الظهر ديما يكون مستقيم، يعني من مستقيم يعني واقف مقعد. ثاني الصدر يكون بحال غتحط عليه خارج، بحال غتحط عليه، بحال غتجيب عليه شي حاجه، انا بحال غتكالي بيه شي قرعه جاية. المهم غنهبط ما غنهبطش، ما نهبطش بال biceps. تعرفوا ال biceps ما نهبطش بها. كاين بزاف ديال الدراري تيهبط بال biceps بحال هكا، لا، انا تيهبط بال biceps هوك. كاين هنا نهبط بالكوع ديالي. ديما نكونيكتي ال mindset ديالي، نكونيكتي الدماغ ديالي، نكونيكتيه مع الكوع، يعني الكوع هو اللي غيجر بحال هكا. شي غنجيب هنا، نجيب قريب للصدر، المهم قريب الفوق ديال الصدر. كاين اللي تيجيب هنا مزيانه، ولكن انا نتاكد نجيب هنا. شوف القبضة ديالي فين كاينه، انا جابها بالكوع، الصدر بحال جبت به بوليزه. صافي، وغنتحكم في الوزن واحد 3 ثواني. اوف، هانت، اوف، شي اوف اوف، شي تنجبد بالكوع ديالي، ما تنجبدش بال biceps ديالي. وديما تنجيبو بحال انا مكالي الصدر ديالي، شي الصدر بحال غيكالي شي قرعه، وديما ان الظهر تيبقى مستقيم باش نتحكم في الوزن. اوف، نتحكم في الوزن بشويه. اوف، هذه هي الخدمة ديال ال lat pull down، تمرين مشهور. كما قلنا خلي الظهر ديالك انه مستقيم، خلي الظهر ديالك واقف، الصدر بحال حاط عليه شي قرعه. شي تجبد بالي ديما connecter ال mindset ديالك، تجبد بالي، تجبد على هاد الزاوية هادي، تجبد في اغلبية ديال الدراري تلقى انه تيجبد هنا. شي نخدم ال biceps وتتهبط هنا، ما عندكش شي الظهر هنا ما فيكسيش باش غيهبط عليه الثقل، خاصو يتفيكسا. اول حاجة كما قلنا ما تجبدش هنا، ما تجبدوش هنا، ما خدامين والو. المهم استقم لي الدار، وقف لي الدار، خرج لي الصدر بحال غيكالي شي قرعه. ملي تنجبدو ما تنجبدوش ال bi ديالك، ديما تاكد ديما تجبد بالكوع ديالك، ها جبدو هنا وتحكم فيه. نصيحة نقول لك لعب بالوزن خفيف، تتقن ال forme ديالك او position ديالك مزيان، ديك الساعة تبدا تقل. الله يجعلك قد تقل حتى الاخر، الله يجعلك قد تقل حتى روني، قد تقل حتى بحال روني كولمان. المهم اول حاجة تاكد من التكنيك، تجبدو بالكوع ديالنا، الظهر مستقيم، الظهر خارج باش يكالي على القرعة. فهذا هو اللي كان في هذا الفيديو هذا، ونشوفكم في الفيديو الجاي.